السلام عليكم. اليوم محاضرتنا عن الهيموفيلس. الكونتنتس من هاي المحاضرة راح نعرف شنو الهيموفيلس بكتيريا، الفيتشرز مالتها، باثوجينيسيس اللي تسويه، الديزيزز اللي تسويه، والتريتمنت اللي نعالج بيه هذا الانفكشن. طبعا السبيشيز اوف ميديكال امبورتنس عندنا اثنين اللي هم الهيموفيلس انفلونزا والهيموفيلس ديوكرياي او ديوكري whatever you call it، بس انا افضل انه اصيحها ديوكرياي لانه بيها نيمونيك يعني يشبه اسمها اللي هو you would cry if you have deucrei، لانه painful infection يسوي painful ulcerations على الجينيتالز، فمن هسه حتى نخليها ببالنا هذا النيمونيكس وراح نحكيها بالنهايه اكيد. والهيموفيلس انفلونزا من اسمها همينه انفلونزا، صح هي ما تسوي دي الانفلونزا العاديه او الكولد، بس تسوي لي respiratory illness also. طبعا كل واحد مثل ما حكينا كل سبيشيز تسوي ديزيز مختلف عن السبيشيز الثانيه. راح نبدي باول سبيشيز اللي هو الهيموفيلس انفلونزا. راح نبدي بالديستنجويشنج فيتشرز مالتها. اول شيء هي جرام نيجاتيف رودز، يعني بنسوي جرام ستينينج لونها بينك، وهي سمول رودز يعني تشبه شكلها الكوكو باسيلاي وكوكسو باسيلاي. هي انكابسوليتد بها كابسول. طبعا هي مو كل الهيموفيلس انفلونزا انكابسوليتد، بس اللي بيها كابسول هي تكون باثوجينيك للهيومن اكثر من اللي ما بيها كابسول، واللي ما بيها كابسول also يعني كان كوز سم ديزيزز راح نحكي عليها بعدين. فبس نخلي بيها براسنا هاي الفكره ببالنا انه الهيموفيلس انفلونزا لذلك اذا سامعين انه هيموفيلس بي او هيب اتش اي بي هيموفيلس انفلونزا تايب بي بكتيريا، والفاكسين مالته اسمه اتش اي بي هنا. فالفكره انه انكابسوليتد عنده سبايكس اللي هي بي سبايكس حسب تصنيفهم سيروتايب بي، فهاي الانكابسوليتد مرينا نحكي عليها اكثر هنا. راح نحكي عليها هسه. 95% of invasive disease caused by capsular type B مثل ما حكينا هسه، انه هي مو كلها كابسوليتد، اكو A اكو B اكو C D اتسترا، بس هو البي هي تسوي diseases in the human، هذا الانكابسوليتد، واكو الانكابسوليتد يعني هاي non typeable، يعني ما اقدر اسميه لا A لا B لا C، يعني ما عنده كبسول حتى اسميه، فهم يعني ممكن يسوي human disease. إذا نشوف شكل البكتيريا هذه رود أو سمول رود أو الكوكسوباسيلاي ودائما دايرها كبسول، هذا الكبسول إذا نكبره راح نشوف هذه هو إنه تايب بي كبسول. other distinguishing features كلش مهمة نخليها ببالنا إنه الهيموفيلس انفلونزا requires شغلتين بالجروث مالته، فاكتور X اللي هو الهيمين اللي هو يعني فاكتور 10، and V اللي هو 5 اللي هو الناد for growth or nutrient or blood agar. PA يعني blood agar. فهي fastidious يعني شلون نقول شرسة أو يعني تتطلب هواي شغلات للأكل حتى تنمو، اللي هو تطلب فاكتور 10 فاكتور 5. X يعني 10 باللاتيني، والفي يعني 5 بالحروف بالأرقام اللاتينية. فإذا نحفظهم هم فاكتور 10 و5 أو فاكتور X وV وفاكتور همين والناد، يعني نريد نحفظ أي تسمية أو كلهم أحسن طبعا أكيد. إذا نلاحظ على هذا السلايد إنه هذا فاكتور X وهذا فاكتور V both are required to grow the bacteria. هذا growth مال البكتيريا صار بنصهم. نلاحظ هذا التيست also، هذا XV strip يعني X for factor 10 وال V for factor 5 يرمز يعني. نلاحظ هذا الX واحد ال V واحد ال X واحد ال V واحد والX V والX V هنا، بس هنا صار لي growth، يعني حول الستريب اللي بيها بس X factor X ما صاير growth، حول بس V ما صاير، بس حول ال XV يعني نحتاجها اثنيناتهم to grow فصاير عندي growth. الهيموفيلس انفلونزا كان grow near Staphylococcus aureus على البلاد اجار، تسوي لي فشي اسمه satellite phenomena. يعني شنو معناها؟ احنا قلنا هي تحتاج فاكتور اكس وفاكتور في. بالفريش بلاد اجار الكولونيز مال هيموفيلس انفلونزا grow as satellite colonies around Staphylococcus aureus. الفريش بلاد هو سبلاي للهيم اللي هو فاكتور او الهيمين اللي هو فاكتور 10، والستافيلوكوكس بروفايد الناد فاكتور يعني 5 سبلاي لها حتى يصير جروث للهيموفيلس انفلونزا. فاذا نريد يعني حتى نفتهم هاي شلون تصير، حكيت الميكانيزم اللي نعيدها اللي هو satellite phenomena is that growth of Haemophilus influenza
if we put Staphylococcus aureus on blood agar. اوكي يعني blood agar هو بيه قلنا فاكتور X اللي هو الهيمين، هيم يعني مثل دم، حتى نذكر بالبلد agar هو اوريدي موجود. فستافيلوكوكس اوريوس هي اصلا بيتها هيموليتيك، يعني شنو اذا نتذكر الهيموليسيس تسوي تحلل الار بي سي فتطلع لي الفاكتور 5، والسو هي تنطيني ممكن سنتسيس للفاكتور العفو فاكتور 10 وتنطيني فاكتور 5. فحتى اوكي مندوخ بها اكثر افتهم بس انه راح تصير هاي ساتلايت فينومينا لما الهيموفيلس انفلونزا وستافيلوكوكس اوريوس على البلد اجار. زين الشوكولات اجار هو provides both factor X و factor V factors حتى يصير بها growth للهيموفيلس انفلونزا. regarding reservoir من اسمها يعني هي انفلونزا تخيلها بالريسبيراتوري تراكت، فموجوده هي كريزرفوار مالتها هو بالهيومن نيزوفارنكس. الترانسميشن مالتها يا اما عن طريق الريسبيراتوري دروبلتس اللي هو aerosol transmission. اذا نلاحظ الدروبلتس هي عادة إذا large droplet ما تعبر مسافة كبيرة، إذا small droplet تعبر مسافة شوية أكثر، بس إذا droplet النيوكلياي يعني كلش صغيرة فممكن تعبر مسافة تطير بالهواء حسب الثقل مالتها والحجم مال respiratory droplet. يعني through sneezing, singing, talking يعني كلها ممكن يطلع respiratory droplets. and even shared toys بالديكير بالحضانات مال الأطفال، إنه الأطفال يعني أكيد ما يعرفون نظيف ووسخ، ويعني واحد يخلي شيء بحلق الله وعادي يعني، فممكن ينقل infection إذا واحد من children كان infected with Haemophilus influenza. regarding الباثوجينيسيس هي قلنا encapsulated بها كبسول مالتها polysaccharide كبسول اللي هو type B كبسول، اسمه لا تحسون ما حلو، اوكي بولي رايبيتول فوسفيت، هو most important virulence factor بالهيموفيلس انفلونزا. تريد نتذكر الانكابسوليتد اورجانيزم كان عندنا نيمونيك حلو اللي هو some killers have a pretty nice capsule. ال H مال هذا هي يعني كانت means للهيموفيلس انفلونزا. إذا نلاحظ بهاي الصورة هاي هي الهيموفيلس انفلونزا وهاي type B polysaccharide capsule. هذا structure مال البوليساكرايد كبسول. الكبسول هو important بالdiagnosis، ممكن أسوي antigen screening on the CSF إذا واحد عنده meningitis مثلا، أو أشوف إنه هيموفيلس انفلونزا اللي مسويته فآخذ CSF أشوف الانتيجين مال الكبسول هذه، أسوي بطريقة اللاتكس agglutination. السيروتايب all isolates by quilling. quilling test اللي هو فكرته نضيف antibodies against الكبسول انتيجين، يعني البكتيريا يعني يصير بها swollen بالكبسول مالتها. تلاحظ هنا على اليسرى هذه البكتيريا، خلينا نتخيلها هاي هيموفيلس انفلونزا، كنا نسوي طبعا ايضا بال other bacteria pneumococci also كنا نستخدم بها الكويلينج تيست اللي هو نشوف بعدين لما نضيف الانتي بوديز راح يصير بها swollen بالكبسول مالتها. IgA protease هذا هم كلش مهم تنطيني اياه يعني البكتيريا حتى يعني تقاوم من مناعة الجسم، لأنه بالميوكوزا سيرفيس أكيد تعرفون عندنا ال IgA هو الأنتي بودي الموجود بالميوكوزا اللي يحميني، عادة موجود على شكل دايمر يعني اثنين مربوطين بسلسلة، تو أنتي بوديز مربوطين سوا. فال IgA protease هو راح يحلل هذا يكسره لل IgA مثل ما تشوفون شلون كسره وقسمه، فبعد non functioning IgA فراح تلعب براحتها بالميوكوزا سيرفيسز. طبعا بس اريد فتشي لها خليفه على كويلينج تيست يقول انه سيروتايب all isolates by quilling، يعني مثلا اضيف اني انتي بوديز قلنا محدد على الكبسول، اول شيء يعني شلون اعرف هي كبسول، فراح اضيف اني المفروض مصنع انتي بودي ضد الكبسول بي، فاذا ضفت الانتي بودي against الكبسول بي وما صار كويلينج تيست فمعناها هذه مو هيموفيلس انفلونزا تايب بي، يجوز غير تايب او يعني يجوز ما بيها كبسول فور اكزامبل، بس يعني ممكن اضيف غير انتي بودي حتى اعرف يا سيروتايب اقصده او يا سيروتايب تتعامل وياه. ديزيز اللي تسوي الهيموفيلس انفلونزا تايب بي تسوي مننجايتس ممكن قلنا، اوتايتس ميديا ممكن، برونكايتس، نيمونيا، وإبيجلوتايتس. راح ناخذ كل واحد منهم هسه بالتفصيل. قبل ما ناخذ كل واحد منهم إذا نلاحظ هاي الصورة احنا قلنا هي كومنسال بالنيزوفارنكس،
فالنقطة الزرقاء هاي represent commensal يعني normal flora خلينا نقول أو reservoir مالتها موجودة بالنيزوفيرنكس. عندنا non-typable يعني non-encapsulated Haemophilus influenzae. اكو predominant اللي هي باللون الأحمر تصيب اللنجز exacerbation of COPD أو تسوي لي otitis media for example بالmiddle ear. وعندي less prevalent disease non-typable Haemophilus influenza اللي هي باللون الأخضر تسوي sinusitis conjunctivitis بالeye for example باللنجز هم exacerbation بس cystic fibrosis chronic cough تسوي pneumonia. وعندي infection in the developing world يعني Haemophilus influenza ممكن تسوي لي meningitis. يعني أوكي صح مو مهم إنه يعني نعرف إنه إذا predominant أو less prevalent لو هي ال typable non typable بس ناخذ general idea على الديزيزز اللي ممكن تسويها وين موجودة كnormal flora وشنو الديزيزز المختلفة اللي تسويها سواء كانت typable أو non typable. مثل ما حكينا non typable هي يعني unencapsulated strains are the most common cause of mucosal infection, otitis media for example, conjunctivitis, bronchitis, as well as invasive infection ممكن تسويه since the vaccine for capsular type B was introduced. فاحنا من هسه قلنا بالبدايه انه كان عندي فاكسين اتش اي بي فاكسين اسمه هيب اللي هو هيموفيلس انفلونزا تايب بي يعني. فهذا الفاكسين هو اجينست يعني يعطيني اميونيتي ضد الهيموفيلس تايب بي. بس اذا نون تايبل يعني ما عليه كبسول فانا هذا الفاكسين يعني اوكي اشتغل على التايب بي بس المو تايب بي هم موجوده بالدنيا وبالكوكب هم ممكن تسوي لي انفكشن. فذلك بالاونه الاخيره انه النون تايبل انفكشنز باي هيموفيلس انفلونزا زاد البريفالنس مالته لانه سيطرنا على التايبل فبقت النون تايبل ماخذه راحتها. نيمونيك هم يعني أنا أحب النيمونيكات هذه. هيموفيلس إذا نريد ناخذ الحروف اللي موجودة بالهيموفيلس اللي هي ورا الأي ال E M O P تسوي لي E for epiglottitis M for meningitis ال O for otitis media and T for pneumonia حتى نعرفها اللي هي هيموفيلس انفلونزا. هيموفيلس انفلونزا ممكن تسوي لي أول شيء تبدي هي بالرأس ما اسمها انفلونزا يعني infectious respiratory tract. فأول شيء ممكن تدخل بالريسبيراتوري تراكت للأذن الوسطى الأوتايتس ميديا تسوي تنزل على اللنج تسوي نيمونيا. قبل اللنج بشوية أو بهواية أكو إبيجلوتس تسوي انفكشن أوف ذا إبيجلوتس إبيجلوتايتس. الأوتايتس ميديا هي قريبة على البرين أو على cranial cavity ممكن تنتشر وتسوي مننجايتس. يعني حتى نخليها ببالنا شنو الديزيزز المختلفة اللي تسوي لي إياها هيموفيلس انفلونزا واللي هي أصلا ما تسوي لي الفلو يعني انفلونزا فيروس ذاك اللي يسوي لي الفلو صح اسمها انفلونزا بس ما تسوي فلو. نبدي أول شيء الديزيزز اللي تسويه هو المننجايتس. عادة يكون epidemic بالunvaccinated children age 3 months to 2 years دولة unvaccinated ما ماخذين الهيب فاكسين فممكن يصير عندهم meningitis. After maternal antibody has waned اللي هو 6 شهور تقريبا من الدليفري اللي هي يعني المother of the child عليها antibodies أكيد فترانسميت ال IgG through the placenta للبيبي حتى يحمي نفسه يعني أول فترة من حياته أول 6 شهور. فورا 6 شهور راح تضعف هاي الاميونيتي تقل بالبيبي وممكن يكون prone للإنفكشن بنهاية هاي الفترة. واكيد بهاي الفتره هم يعني الاميون سيستم بعد immature مال البيبي. up to 1990 Haemophilus influenza was the most common cause of meningitis بالصغار اللي هو age 1 to 5 mainly جوال 2 years. It is still a problem if child age جوال 2 and not vaccinated. فمهم بالهيستوري انه مال infection with meningitis ناخذ ال vaccination history. إذا يعني fully vaccinated المفروض ما ناخذ ال HIV vaccine اللي هو مال Haemophilus influenza to be excluded. ممكن تسوي لي otitis media قلنا هنا usually non-typable strains هاي تسوي لي otitis media قلنا هاي mucosal surfaces infection عادة تسوي ليها non-typable. هو second most common cause of otitis media second to the strep pneumonia. strep pneumonia كانت هي number one cause of otitis media. عادة هم تسوي لي conjunctivitis وهي otitis media. ونيمونيا ممكن يصير نيمونيا تنزل 1 month إلى 24 months يعني ممكن بالchildren تصير
rare in vaccinated children. بالسموكرز تزيد الريسك of getting pneumonia with Haemophilus influenza. نخليها ببالنا pneumonia. البرونكايتس ممكن هم نسوي exacerbation of acute bronchitis in smokers with COPD. Haemophilus influenza تسوي bronchitis. ممكن بالاكزامينيشن نسمع الكراكلز واصلا هو يجي عنده كف يعني symptoms اللي يشكو منها انه يقح هوايه بسبب البرونكايتس. ممكن epiglottitis اللي هو هم من rare بالvaccinated children. أنا نتخيل هسه ال causes of the يعني الهيموفيلوس influenza الانفكشن بالunvaccinated children شلون تسوي هواي diseases، بينما بالvaccinated أقدر أسوي exclusion للcauses. مثلا إذا جاء epiglottitis وهو vaccinated فما راح أفكر بالهيموفيلوس influenza as يعني number one cause، لأنه إذا unvaccinated toddler ممكن يصير عنده epiglottitis due to Haemophilus influenza. طبعا مثل ما نشوف الصورة اللي فوق هاي endoscopy appearance cherry red، صار الابيجلوتس بالchildren cherry red كلش inflamed ومحتقنة congested. وهاي بس بالاكس راي lateral neck x-ray نشوف الثumb sign on the lateral neck x-ray. disease vignette قلنا يجي طفل 3 years مثلا immigrant. طبعا كلمة immigrant يعني نخلي بالنا non vaccinated. عادة immigrants لليو اس United States فما يكون ماخذ تطعيمات البلد الأصلي. يجي الطوارئ مثلا عنده fever stiff neck lethargy and vomiting، ده أشوف يعني signs and symptoms of meningitis. gram staining of CSF تشوف كوكوباسيلاي أو كوكسوباسيلاي وجرام نيجاتيف، فراح أفكر ممكن Haemophilus influenza. regarding the diagnosis ناخذ specimen يا اما من البلد او CSF اذا عنده meningitis على chocolate agar. قلنا اللي هو chocolate agar بفاكتور V وفاكتور X اللي هو important للجروث. ممكن نشوف الجروث ويا ستاف اوريوس اللي قلنا تنطيني عن طريق الهيموليسيس الفاكتور 5. ممكن عن طريق البي سي ار اللي هو اكيد سبيسيفيك كلش. ممكن antigen detection of capsule اللي هو latex particle agglutination. التريتمنت مهم كلش نركز بيها، بما انه تسوي meningitis فراح اذكر بالسبتراكزون يعني third generation cephalosporin and cefotaxime. ممكن هم empirical treatment للmeningitis. ممكن اموكسيلين وكلافيولينيك اسيد هو اموكسيكلاف اذا سامعين به الاوجمنتين، هذا للميوكوزال انفكشن. يعني ممكن نعطي اموكسيلين وحده او اموكسين ويا كلافيولينيك اسيد، يعني اوكي يكون احسن اكيد الافكت against the resistance. طبعا before releasing من الهوسبيتال لازم اشيك انه اوكي حتى لو صار زين ما مو كارير للهيموفيلس انفلونزا بالنيزل كافيتي. ممكن استخدم الريفامبين اذا still colonized and for prophylaxis of close contact. يعني مثلا اذا عنده اخوان اصغر منه او اخوان قد هذا children infected فنعطيهم ممكن prophylaxis الريفامبين. البريفنشن قلنا اكيد اكو vaccination للهيموفيلس تايب بي، فهو conjugate capsular polysaccharide protein vaccine. كلش مهم افتهم انه ليش هو conjugated to protein vaccine. الفكره منه انه مثل ما نتذكر هاي هي البكتيريا، هذا هو الكبسول مالتها. اذا نكبر الكبسول راح نشوف البوليساكرايد كوتينج مالتها الكبسول وهو هذا التايب بي. طبعا لما اخذ السبايك خلينا نقول مال الكبسول هذه واسويها على سطح حتى ادزها للبودي مثلا بانجكشن حتى الاميون سيستم يتعرف عليها، يفضل انه اربطها ببروتين. البروتين كارير راح يزيد الاميون ريسبونس اجينست ذس يعني ستراكشر هذا الفورن بودي لما يكون بروتين حتى يصير يعني سيل ميدييتد اميونيتي. يعني نعرف احنا البي سيل كان ريكوجنايز البوليساكرايد، بس التي سيل ريكوجنايز البروتينز البيبتايدز. يعني اذا الكبسول مالتي هو بوليساكرايد صح، فممكن البي سيل تتعرف عليه وتسوي لي اوتو عفوا يعني انتي بوديز ضد هذا الانتيجين اذا انطيته بالفاكسين. بس من اخبط ويا بروتين فالتي سيل هنا راح تصير اكتيفيتد وتتعرف على الستراكشر هذا كله وتصير عندي اميونيتي تطول اكثر. تصير تي سيل ديبندنت immunity or T cell dependent vaccine. الفاكسين نعطيه
2 months and 4 and 6 months والبوستر بال 15 months. الافيكاسي مالته 95%. يحتاج بوستر لأنه هو not live vaccine. إذا تلاحظون إنه هو conjugate capsular polysaccharide protein vaccine، يعني it's not a live vaccine. بدنا نعطي بكتيريا نفسها أو بكتيريا مضاعفة أو بكتيريا killed، بدنا نعطي جزء من البكتيريا. فهذا يعني خلينا نقول الاميون سيستم اوكي صح نخدعه، بس يعني يحتاج انه احد يذكره كل فتره ترى يعني انت تعرف هاي البكتيريا ولازم تقاومها اذا دخلت لك، نعطي بوستر دوزز. بينما لو لايف فاكسين اذا تلاحظون غالبا انه البوستر دوزز يعني مو كلش امبورتنت باللايف فاكسين. ريفامبين مثل ما حكينا ممكن بالبريفنشن نستخدمه كبروفيلاكسس او ريديوس الكولونايزيشن. قلنا قبل ما نسوي ريليز للتشايلد من الهوسبيتال حتى لو يصير زين شيء كذا ماكو نيزل كاريج اوف هيموفيلوس انفلونزا، فممكن نسوي له ريليز. واذا اكو فننطي ريفامبين. ممكن prevent cell meningitis even بال unvaccinated children أو close contacts، خاصة أخوانا قلنا الأصغر من عنده under 2 years. مثل النيجيريا meningitis هم نستخدم الريفامبين. Let's recap اللي حكينا عن الهيموفيلوس influenza now. عادة اللي يجي unvaccinated child 3 months for example إلى 2 years عنده meningitis أو pneumonia أو epiglottitis. هاي هي الموست common. عادة إذا كبير smokers with COPD يجي bronchitis ونيمونيا. هي gram negative road requires factor X and V, vaccine given between 2 and 18 months of age. والفاكسين هو يحتوي على type B capsular polysaccharide and conjugated to protein عادة هو الديphtheria toxoid. هذا كبروتين فأقدر أستغله هم نعطي يعني 2 in 1 أضرب عصفورين بحجر نعطي هذا الconjugated vaccine. هسه نجي للبارت الثاني من هاي البرزنتيشن هو نحكي عن هيموفيلس دوكرياي. distinguishing features مالتها شوية تختلف عن ديش. طبعا هم الهيموفيلس هم بليومورفيك جرام نيجاتيف كوكو باسيلاي، بس هذه اللي حتى نحفظها او يعني شيء سبيسيفيك لها انه سكول فيش appearances نعرف شو معنى. انه شكلها arranged in parallel chains of twos or fours described as school of fish. اذا نلاحظ انه شلون chains هي صايره هنا. اوكي عادة 2 سوا 2 chains or 3 chains 4 chains هنا 4 chains سوا فيسموه school of fish appearance. reservoir مالتها موجودة بالhuman genitals. قلنا بالبداية انه تسوي يعني genital tract infection external genital infection. فالترانسميشن مالتها عن طريق either direct contact or sexual transmission. هي تعتبر STD sexual transmitted disease. الديزيزز اللي تسوي هو يسموه chancroid يعني مثل الشانكر اللي كانت تصير بالسفلس. فالشانكر اللي هو هذا الالسريشن على الدورسم of the genitals اللي هي عادة تكون soft و very painful. لذلك قلنا النيمونيك you do cry with the ducrei حتى تحفظوها انه painful ulcers on the genital يعني very painful. In contrast السفلس اللي كانت تسوي لها treponema pallidum spirochete كانت non painful chancre. كانت تصير عنده chancre اوكي بداية الستيج فكانت non painful. تختلف عن الشانكر اللي تصير بالهيموفيلس دوكرياي. slow to heal without treatment فيعني not self-limited يحتاج intervention. open lesion يعني abrasion هذا اللي نشوفه بالسكين هذا increases the transmission of HIV. إذا partner sex partner كان infected with HIV ممكن يزيد possibility of transmit the disease لأنه أصلا عنده skin اللي هو the primary defense mechanism is abraded ف easier to get the infection. regarding the diagnosis يا إما نستخدم ال DNA probe مباشرة نكشف عن ال DNA sequence مال هاي البكتيريا أو نشوف ال school of fish appearance بالgram staining. so gram staining ونشوف school of fish appearance. بالنسبة للتريتمنت نستخدم الازيثرومايسين أو نستخدم السيفترياكزون ممكن سيفالسبورين والفلوروكوينولونز أو سيبروفلوكساسين. مهم نخلي ببالنا هذا التريتمنت. إذا أريد نعيد عن الهيموفيلس دوكرياي هي sexual transmitted disease تسوي chancroid disease painful chancre school fish appearance on the gram staining. هذا جدول هايلد. احنا نحكي أكيد عن الهيموفيلس influenza بهاي البرزنتيشن.
3 questions بالنهاية كالمعتاد. Question 1. A family of Christian scientists brings their youngest child to the emergency room because of fever and a stiff neck. The 18-month-old child is acutely ill with a temperature of 40 Celsius. CSF is gram-stained, examined in rapid test, and also cultured. A gram stain show pleomorphic gram-negative rods. What growth factor are required to grow the isolate on blood agar؟ المفروض عرفناه هو A اللي هو هيمين، اللي هو الناد، B اللي هو C factor X and B، اللي هو السيستين، اللي هو الايرون. هما الهيمين والناد يعني factor 5 and factor 10. فالجواب C. Question 2. Your patient is a 6-year-old boy who's complaining that his ear hurts. His mother says this began yesterday and that he has a fever of 103 Fahrenheit. On physical exam, you see a perforated eardrum that is exudating a small amount of pus. Using a swab, you obtain a sample of the pus and do a gram stain and culture. The gram stain reveals small coxobacillary rods. There is no growth on a blood agar plate, but a chocolate agar plate supplemented with X and B factors grow small gray colonies. Which one of the following regarding the causative bacteria is the most likely true? Which one do you think? هل هي transmitted via the food؟ طبعا إذا نريد نشوف الكيس هو 6-year-old boy يعني بعد children عنده ear pain فطلع عنده otitis media لأن شفنا perforated eardrum و pus exudate يطلع من عندها عنده fever يعني feverish وسويت gram stain and culture شفت إنه small coxobacillary rods يعني small roads على الشوكولاتة agar صار فيها growth واحتاجت فاكتور اكس ان في فاكيد هنا بدنا نحكي عن هيموفيلوس انفلونزا وهو عنده اوتايتس ميديا. فاذا نريد نشوف البكتيريا هذه الهيموفيلوس انفلونزا characterized by what اللي هي most likely true. Transmitted via food لو can be prevented by conjugated vaccine لو can not cause meningitis لو does not grow on chocolate agar لو some has no capsule and some hemophilus influenza has no capsule. فالجواب it should be E. Some has no capsule. إذا أريد نشوف ليش إنه A transmitted via food هاي أكيد لا هي respiratory droplet can be prevented by conjugated vaccine. إذا نحكي عن Haemophilus influenza type B okay can be prevented by vaccine بس non-typeable اللي هي mucosal infection تسوي واحدة من عندهم hepatitis media فهذه cannot be prevented by vaccine. و cannot cause meningitis حسب إذا كانت type B أو لا. إذا كانت type B تسوي ممكن meningitis بلي. does not grow on chocolate agar بالعكس أصلا هو دا يقول بالسؤال هي grow on chocolate agar. و some has no capsule. Yes that's true. يعني قلنا احتمال يعني هذه non-typeable. فهذا هو most likely to be true. Question 3. Your patient is a 5-year-old boy with a high fever and signs of respiratory tract obstruction. Visualization of the epiglottis show inflammation characterized by marked swelling and cherry red appearance. Which one of the following is best antibiotic to treat the infection? Which one do you think? B. Ceftriaxone. صار عنده epiglottitis وهو children or cherry red appearance. It should be Haemophilus influenza, one of the differential diagnoses. And thank you.